سمعوا، ماما ما عندها حتى علاقة بالعمر ديالها، ديما كتشري كريمات والماسكات، كتصبغ شعرها وكدير الطفر والشفر، وكتلبس كيف حال البنات الصغار، عملاتها كيف حال القافيه. كتخرج كدور مع بابا وكيسافروا بوحدهم بلا ما يعيطوا لنا ولا يقولوا لنا فين مشاو. البارح عيطت نسول على ماما، قالت لي وهي كتضحك انا وباباك مشينا ناصيلا ندوزو العطلة. الصراحة تصدمت، حيت لا انا لا خوتي ما عرفنا والو، وكنا مزوجين وعندنا وليدات، ودائما كيديروا هكا، كيخرجوا غير هما بجوج وكيمشيو شي بلايص مزيونين، ما سولوش فينا ولا عرضوا على شي حد من ولادهم، وكنحسهم ولات التصرفات ديالهم غريبة، كيف حال الا نساو باللي عندهم عائلة كبيرة وولاد وحفايضهم كيتسناو حتى كلمة طيبة منهم. شنو ديروا في بلاصتي؟ كنفكر نهضر معاهم ولكن خايفة نجرحهم. من الواضح ان يعني الام والاب دخلوا في مرحلة جديدة، الناس كتعيش حياتها، باغيين يستمتعوا بالحياة اللي فاتتهم، شي حاجات ما قدروش يديروهم يعني يستمتعوا بها هي الام والاب مع بعضياتهم. دابا ملي قراوكم، كبروكم، جوجوكم، درتوا ولادكم، الناس كتستمتع بحياتها، مرا كتهلا في راسها، الراجل كيخرج مرته، يعني الناس كتعوض داكشي اللي فاتهم هي وراجلها. فين المشكل؟ خليوهم يعيشوا حياتهم، يعني هما صافي كملوا معاكم المسيرة ديالكم، يعني جوجوكم كاملين تبارك الله. انا كنظن انانية منكم نتوما اللي باغيين تحرموهم يعيشوا حياتهم كما بغاو، حرين بالعكس. Bon courage، انا فرحانة ان هاد الناس هادو الصراحة الله برافو عليهم والله العظيم.